مساء الحب على عيونكم أعزائي مشاهدي ومتابعي برنامج حزورة بشدة. خلينا نشوف ويانا متسابق من الموجودين نقدر السلام عليكم. عليكم السلام. وجه المتسابق، شلونك صحة؟ أهلا وسهلا. شنو جاي أشوفكم تصورون هنا؟ طيب شنو معلوماتك؟ أنا معلوماتي كلش زينة. يعني إذا أسألك ممكن تربح ويانا؟ أنا كلش ذكي يعني لازم أربح. اي مو احنا عندنا السؤال الاول ب 100 دولار والسؤال الثاني ب 500 دولار والسؤال الاخير بشده. زين ما يصير 150 دولار؟ لا ماكو ما يصير. 175. نبدي بالاسئلة؟ ابدي. السؤال الاول، كم عدد العجائب في الدنيا؟ سهلة. شقد؟ 7. عافية عليك. ربحت ويانا 100 دولار. يا سلام. هاي 100 دولار. يا سلام 100 دولار، بين قاعد يشرفوها؟ يعني مرة هيك ومرة هيك. 129. شلون بالدولار؟ السؤال الثاني من 500 دولار، إذا ما جاوبت راح ترجع لي 100 دولار. 500؟ ده شيء لي، الشيء لي. كم عدد الحدائق الموجودة في فرنسا؟ كم عدد الحدائق الموجودة في فرنسا؟ ايه. سهلة. شقد؟ وداعت امي سهلة. شقد؟ سهلة. وإذا أقول لك إياها أنطيك 500 دولار. شوفي شوفي شوفي. شفتي؟ إيه. أقول لك شنو الإجابة؟ إيه. 35. إجابتك صحيحة وربحت ويانا. يا عزيزي الروح. فين ال 500؟ هاي ال 500 دولار. بس طلعي حاسبة. يلا 1 2 3 4 5. ويا اللي عندك 6. 6 مو 6. 6. لا تعيبين. العفو. وإذا أنا عندي شين. 6. لا تعيبين لا شين. 6. السؤال الأخير من شدة. شدة؟ إيه. هلا بالشدة. السؤال يقول كم عدد الحدائق في العراق؟ شنو؟ كم عدد الحدائق في العراق؟ والله سؤال. الحدائق هو بس أنا وأصدقائي تاركين البلد ترش، احنا كنا حدائق حتى انت حديقة. اشكرك. ايه قلبه خلصان مال فيسبوك وهاي تراني. تريدين فلوس؟ هاي فلوسك. هاي 600 والله لا يعوزني. بقى 129. يا عزيز. تعال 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 تعال. قل له اقطع. ايش؟